انا كاينه حاجة في الحقيقة راني حاب نقولها لك، parce que البارح كي كنت نهضر معاك قاعدة تهربي منه منه من اليوم، puisque رانا face à face لازم تفهميني مليح الراجل هذا اللي جاي يخطب بنتك كيفاه، خاطر انا ما نعرفوش هذا الراجل هذا. شاف بنتك وعجباتو، وعلاه لازم اللي يجوا يخطبوا كامل نعرفوهم؟ Bien sûr، انت مش عم بالك وقيلا بنتي نعطيها غير هكذاك. انا اللي يجي يخطب بنتي لازم نعرفه وكيفاه مالا، وغير هكذاك وخلاص ولا او وانا السيد اللي طاح من السماء هذا وانا ما نعرفوش، وراكم تعرفوه غير انتم اللي راكم تحكموا بحكامكم. فهميني واش يخدم؟ خدام عند روحه ولا باس به. انا اللي يدي بنتي لازم يكون متخلق ودين، ما مش بنتينا غير هكذاك انا باش تعاود تولي لهنا على شهرين ولا 3 شهور. يخدم عند روحه، هذا ما جابش يماه وباباه معاه. ياك هضرت معاك البارح وفهمتك، بابا ويماه راهم في العمرة، قال لك ما نجي معايا حتى واحد حتى يجوا والديا. على ما يستناش يماه وباباه كي تجي من العمرة ويجيبهم بالقنا والشان ونديروا قعدة ونقصروا. انا مانيش فاهم هذا السيد هذا، مانيش فاهم علاه راهو جاي وحده. انا اللي قلت لها قولي له يجي، حبيت نشوفه. وعلى راك حابة تشوفيه انت؟ قلت لك راح تزوجي به، ها؟ راني جيت. هاي جاي. وانت يا هذا وين جي من عند الحفافه؟ يما عندها الغاشي هاك تعرفي يغلي كي الدود، هذا وين كملت ثاني شابه. خموس عليك يا بنتي، ان شاء الله برك يكون سعدك مسقم. الله يسلمك يما، من هذا ال côté ما ديرونجيوش كامل روحكم، ان شاء الله برك بابا يرضى عليه. انا يا بنتي اللي نرضى عليه لازم نهضروا عليها انا وياك ونتفقوا عليها انا وياك، لازم قصره ماشي غير هكذاك برك. وراك رايحة وراك رايحة. روحي دخلي لبيتك ولبسي واش قلت لك، وبالك تخرجي حتى نعيطولك. ها؟ معليش. راني في ال marché تاع النساء انا الشح فيا، بعد نصور معاك. ها مرحبا بك. السلام عليكم. واش راكم؟ تفضل، لا باس، لا لا. عقلتني عقلتني. عقلتك، تفضل بكم هذيك. يسلمك. با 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 با، والله غير دارك شابه يا خويا. هذه الجيريا. ايه الجيريا. بكري. معك هذا هاي. بيكاسو، هذا ما يكون غير بيكاسو. هذا لا لا، c'est سلفادور دالي. با با با، الحوت ثاني. والله غير يا خويا الله يبارك دارك. الله يبارك فيك. تفضل يا اخي تفضل. راك تفضل déjà. با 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 با، مازال منا ثاني يا حبيبي. مازال منا. في شحال هاد الدار؟ في شحال؟ F huit. الله اكبر، F huit. تلعب ماتش هنا يا حبيبي. ايش يا الزواج؟ هيا تفضل تفضل، هيا روح. يزيد فضلك. هيا جوز هيا جوز، مرحبا بك. الله يسلمك. الله يسلمك، ريح ريح. بارك الله شوف. فيك. هاك شوف هدايا. نعم. هذا cadeau spécial ليك. يا. والله غير درت به التاريخ، شوف راني كتبت لك هنا اسمك. الله يبارك. او خادم هدايا، بصح انت والله غير تستاهل. الله ينورك. الله يسلمك يا ربي، بسم الله. كيف في الخطبة؟ بصح والله غير الدار هذه يعني ما شاء الله. الله يبارك. هذه minimum تجيب لك واحد minimum واحد 5 ملاير. يا. اذا حبيت تبيعها ولا راني هنا. ايه ان شاء الله. اسمع يا اخي، الدار هذه ملكك، ماكش كاري ولا؟ هذا الدار هذه راني شاريها قبل ما تزيد يا وليدي. هيا هاك اضرب شمينغو ما اضرب. اسمع زعما شحال تعطيني في عمري؟ على حساب شمينغو مازلت صغير. قلت لك انت حقا، شفت كيف في عمري 32 سنة انا. الله يبارك الله يبارك. الله يسلمك. الله يبارك. ايه هذاك هو 32 سنة، قلت انا نستعقل. ايه. ونستبيت وان شاء الله باش هكذاك نشوفوا الدراري ومن راك تعرف. إيه. هذه هي سنة الحياة. باين بلي تعرف سنة الحياة. الله يسلمك، والله الله يبارك، خرجت عليك الربا fort بين زوج. تفضلي تفضلي، ما تحشمي ما والو، كيف دارك؟ هذه هي رانا خطبه normal، ما تحشمي ما والو، خطبه نخطب ونروح normal. هذه هي الدنيا راه تجري يا الرشيد خويا. هاي تجري هاي تجري. إيه. غمض عينيك، البارح برك خطبك الرشيد. ها وغمضتي عينيك جيت انا خطبت بنتك. غمضوا عينينا هوب وليدي يروح يخطب ولا ماشي محال انتم تكونوا في القطار يا شغل تاع الضحك هكذا، نحب نضحك والله نضحك. لا لا باين فكاهي، نحب عندي حس الفكاهة يا خويا. وداركم مازال باش يجوا من العمرة؟ يطولوا بزاف. حنا دارنا تعرفين بس كاين دراهم نبعثهم معنا نروحوا. تما راك كل عام تبعثهم؟ كل عام نبعثهم، شوف من العمرة لهذه عمره، هذا حج. مين داك تنفح لهم حج يخلي حتى الحج الجاي وقاعد لتما. الله يبارك. كاين دراهم يا خويا، علاش؟ شوف الذرية الصالحه. الله يحفظك، ربي يجازيك. سيف، جاب لي سيف نسيبك. كتر خيرك. الله يسلمك، الله يسلمك. وانت لا ما رحتش معاهم؟ ما نقدرش نروح انا شغل كيش نفهمك، راني ندير في واحد العفايس شغل العمرة هكذا وهذوك العفايس هكذا. قلت انا ان شاء الله حتى نريقلي كامل les affaires تاوعي، من بعد ان شاء الله بنادم يروح العمرة كيما نقولوا يعني une fois pour toutes. ايه، تخسر هذه ماتك. هذيك هي، هذيك هي. ان شاء الله ربي يطول لك العمر بك. الله يسلمك، تعيش، يعطيك الصحه. الله يبارك، الله يبارك. واش تخدم انت؟ الله يبارك. ما نخدمش، ما نخدمش، ما نحبش الخدمه، ما نكذبش عليك، تعييني بزاف. تعييك الخدمه. بزاف بزاف. بصح وشنو؟ انا شغل نتبع les affaires، راك تعرف في الحومه منا نشنش هكذا وتكون l'affaire راني لتما. نشمهم يا خويا. خير من اللي تبقى تتبع في الشهريه، تما تدير affaire بالك تجيب 60 مليون ولا. هذه تاع ال privé من يخربت عليا انا ولا الاخرين الدولة ياكلوا لي حقي. تقدر تسميني businessman. businessman. على وزن باتمان. ريحه عجبتك؟ درمان. مليحة مليحه، اسمح لي. الله يبارك، الله يبارك. كيف جميله. ها. ايه، احنا نتبعوا عندك l'affaire. باتمان، الله يبارك في الدار هاي. شوف يا عمي. خويا، مرحبا بك، مرحبا بك. انا ما كثر الهضرة ما والو. Direct. نعطيها لك من الاخر. شوف كيف الصراحه، الرجال. انا والله غير نحب نصارح. خير، ايه. شوف، جيت نخطبك في بنتك ونحب نصارح انا. يعني انا بنتك والله غير هضرت معاها في التليفون وتفاهمنا على كلش هكذا، تسمى باش تكون على بالك باللي يعني تسمى رانا مدايرينها هديه هكذاك برك، تقدر تقول يعني احتراما لكم. قدرتونا يعني. قدرناكم برك. Sinon كما قال هذاك الشاعر تاع نديها ونروح ولا. الله يبارك، الله يبارك، الله. الله يرهينا هذه. نعمه. الله يسلمك. نعمه. الحمد لله، ما تخافش عليا. روحي روحي. خليها ماهيش تحب تقعد. لا لا لا، لا تروح، ماشي مشغوله، مشغوله. كيما تحب. وين رايحين تعيشوا؟ واش هاد les questions هذوما؟ الربة تاعك شابه بصح les questions ما كان والو. ولكن تشوفي فيه بوجغلل ولا. سبحان الله يا سيدي. هذا باين باللي السيد يجيب 60 مليون في دقيقه. نعيشوا في الدار، في دارنا normal كيما احنا كيما الناس. نقصد على والديك يعيشوا معاك. قديمة قديمه. الله غالب، ساعة. ما تمسخريش بينا، كل واحد وحده. وش بيه؟ ولا غير عباك فكرتني في واحد القصيدة كتبتها غير كيما. وراك تكتب. ماشي غير نكتب القصايد. سيد مرفه وكاتب. يا وندير بزاف عفايس. هذا وتشو تاع اللي عايش مع يماه وبابا هذا. قلت لك القصيدة نقول فيها: واذا تلاقت العجوز مع العروس رن دن دن. اسمح لي على الصوت، والله ما باك مانيش في نهاري. الحمد لله، انا استبنيت دحمان بن عاشور. الله يسلمك. الله يبارك يا خويا. نسيتها والله نسيتها، ومن بعد نغنيها لك، معليش هاي. مقنين. من بعد باك راني معاها، مازال ما كملتش الكتيبة ديالها. يا خويا، انا راني فرحان، راني فرحان بالغمه يعني، الحمد لله. والطوموبيل عندك؟ راح يا لياب. شو واش هاد les questions هادو؟ والله غير نحير في مرتي انا. سبحان الله. هذا وش تاع واحد يمشي à pied؟ وش بيه؟ شوفي مليح، هذا وش تاع لا. واحد. لا، بزاف الناس يمشوا à pied، كاين غير الدود اللي يمشيو à pied دوك، نعرف انا. سبحان الله، الطوموبيلات مستفين هكذا في الدار، يا كنا نخرج بوحدها. الله يبارك. تمسخرش، انا شو الاولى اللي كسبتها نحكي لك، شوف هذه. وماركه بين ماركه. غير الالمان، راني نقول لك شوف، تلارفيت ونخبط جدها في الحيط direct. ايه، خاطر كاين بزاف اللي يقيموا الحديد تسمى ما على بالك. هذوك الايام surtout كنت منرفي، يعني كنت هذاك وين خرجت من الحبس. الله يبارك، ما شاء الله. الله يسلمك. ما شاء الله، ما شاء الله. الله يسلمك. تعيش دير الحبس. وكيف؟ ما شاء الله، من الحسن للاحسن. واحد ثلاث خطرات هذه ولا. الله يبارك، الله يبارك، ولا بيس. بزاف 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 درت وخلاص. تحب نحكي لك؟ انا ماذا بيا، انا نقول لك صح. ايه. عندي شغل في الكوزينه. علاه؟ ريحي معليش. الفطور. روحي روحي روحي. هذاك هو. خليني نسمع الهضرة تاع الحباس. بنادم هو بالك يكمل يتعشى هنا اليوم. ضحكتك ها. يا وكيفاه؟ ايه، الحبس الله صعيبه. ما لا قلت لك ثلاث مرات قبلت الحبس. ثلاث مرات، ثلاث مرات اذا ما كذبنيش ربي، كل خطره على هواش، كل خطره على هواش. بزاف بزاف والله غير بنادم ينسى. ربي ما كتبلكش باش تجوز الكاتراس. لا، مازال مازال، plus tard ان شاء الله، plus tard ان شاء الله. الله يبارك، الله يبارك. قلت لك المرة الاولى دخلتها والله غير غلطه. كيفاه؟ شوف، دخلت على واحد الطوموبيل مسروقه، بعتها لواحد الشبرق هنا، واحد الكافي. ايه. وجبدني. وشنو مسروقه؟ لهيه يعني مشي لهنا عند الكفار. اه، في فرنسا. Oui, bien sûr. غنيمه. غنيمه، تقدر تقول غنيمه، بارك الله فيك. الله يبارك. قلت لك والله غير بعتها له والكف الاولاني جبدني. شو يا خويا، الناس كيف بكف يقروا. وزيد شوف نقولك حاجه. إيه. انا الغلطة ديالي يعني كي جاو la police حكموني بال راك على بالك. ما على باليش فيه واش. تشكاك تعرف. اه، تاع الله يبارك. تنديسيني لك. سنوب دوغ أو عالم واحد آخر، عالم واحد آخر كاع. الله يبارك، الله يبارك، نعمه نعمه نسيب. الله يجازيك، نعمة نسيب. الله يجازيك. الله يبارك يا خويا، راني فرحان. ربي يسلمك. بنتي اليوم وين عرفت بلي تعرف تخير بنتي. Bien sûr، كون مهني، كون مهني، راك مع الرجال يا عمي. وانا مانيش عارف. والمرة الزوجة كيف دخلت الحبس؟ الزوجة دخلت على جال شوف، ماشي هنايا، على كل حال هيك. يا حيو. هذه في فرنسا. تاع حناول. Bien sûr، دخلت في فرنسا. إيه، الله كنت يبارك. مع واحد الجماعة تاع les Algériens هكذا، كنا نخدموا من هنايا وطحت على تشوشنا تشوشنا. La cocaïne، الله يبارك. واحد ما شاء الله. الكافي تاني فرنسي. والله غير على جال وشنو، انا شكيت باللي بيعه ولا يكونوا زفوني تما. لا بصح هي الانسان كي يدخل يعني في la cocaïne وفي صوالح كيما هذو، يعني تاع الخدمة الشريفه، لازم يخير الرجال صحاح معاه، ماشي مع n'importe qui. اي والله. ديالي، والله غير la faute ديالي. اه، والثالثه؟ الثالثة ثقيلة عليك بزاف، ما نقدرش نحكيها يا لك. ودي غير احكي. ما غير تقدرش. احكي، كي لحقنا لهنا كاش ما بقاول، غير احكي، خش لي ثقيل عليك خفيف عليا. والله غير نحكيها لك. تفضل. الثالثة قتلت زوج عباد. وين؟ هنايا هنا في السطاد. شوف نقول لك حاجه. تعرف كنت نسيبورتي. تحب ال football. يا وين نموت على ال football، انا مدود على البالون. الله يبارك. Imagine واش صرا. ايه. كنت نشوف في الماتش لاباس عليا، imagine ماركينا but، نط من الفرحه، واش يقول لي supporteur واحد اخر؟ قال لي hors-jeu ال but تاعكم هدايا. يا اخي حاله يا اخي، حد رايح. شوف. Arbitre هذا ولا واش حتروحوا هذا؟ تعرف رفدت جدو هكذايا في 5 juillet ونرمي les tribunes direct لي من تحت اخويا. وقيلا من ال vingtième من الفوق. من الفوق direct، انا نقول لك دق دق السيد راه كاع. يكون دي شيكتا. السلام الله عليكم. يبارك. Direct راه الله راه. ما شاء الله، ما شاء الله، نعمه. ربي يحفظك، اصبر نكمل لك. نعمة. تفضل. مازال. تفضل، اصبر. تفضل. انا راني فرحان. ومن بعد كنت مقلق انا، t'imagines دوك انت هذا وين قتلت بنادم، مقلق، هابط في الدروج، قلت له السيد اعطيني تليفون. هذه باش تعيط محسوب. ماشي باش نعيط بك، شحال نفهمك يا خو، شغل باش نسلفوا عليه كاش 10 سنين ولا. تسمى شغل قريب حاشاك وحاشا قدرك، يعني حاشا قريب تسرقه له يعني. تقدر تقول نسرقوا ويا، يعني باش نعطوها يعني الله يبارك. باسمها يعني. الله اكبر. ما حبش يعطيه لي. يا اخي حاله. ونفسخ الموس، طب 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 هكذا، شو قطعت جدو من هنايا، الكبده الكبده هكذا خرجتها، تعرف الكلاوي الريه كلش تما. الله. واش عندي تما من تما هكذا باش ما يزيدوا يسيبورتي وما والو، ما كان والو كامل. يا خويا وش نقول لك، الله نعمه، هذا اللي رباك هذا نعمه. الله يحفظك، نعمه الله التربيه. يحفظك. نعمه التربيه، وهكذا هكذا كي تزيد دير دراري ماشي محل يخرجوا اكثر منك، على بالك، ما شاء الله، ما شاء الله. تاع الضحك هذه، شغل باش تضحكني. ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك. مليحه. نعمه نعمه. طيب. وهذه شحال عندك من اللي قتلته هذا السيد؟ هذه عندها واحد شهرين ولا 3 شهور هكذا. هذا مكان. ايه، واش وراك حبيت؟ برا يعني لا لا. لا لا، كيفاش سمعت عمك ما كانش قانون هنا انت؟ لا لا، حاشا، ما قلتش. ما تقولش هكذا. شوف، انا دخلت للحبس وشنو، الحمد لله شفت معرفه، يعني داروا لي واحد ال certificat والحمد لله، sinon لو كان راني رشيت في الحبس هذاك. ايه، زوج ماتوا. ايه. تسمى ال certificat تاع Certificat تعرف comme quoi زعما باللي انا مهبول هكذا. زعما مهبول. يا حي، هذا مهبول هذا. حاشا حاشا حاشا. والحمد لله، هاك تشوف. سبحان الله، سبحان الله، فيك ريحه عالم، الله يبارك. لا لا، الحمد لله، لا لا. والله نعمه. الحمد نعمه. لله. ربي يعني يجازيك. هكذا ذرية كيما هذه في الجزائر، ان شاء الله بلادنا تطلع. الحمد لله. ما والله شاء الحمد الله. لله ما يا شاء خويا. الله، هكذا باش نكملوا كاع بعضنا بعض في السطاد. Direct. إيه، هذا وين تفكرت. والله غير الكذب ماشي مليح، قتلت ثاني واحد اخر، هذه دا وين تفكرت، على بالك. شوف، واحد تما بعث له العجوز منا باش تخطب وما حبش، قال لهم هذاك يسدي بنتي ونفسخ. والله يا امني شفت هذاك السيف اللي مديته لك؟ هذاك هو اللي تكيت به عليه، قلقني، شوف قلقني، قال له ما نمدلوش بنتي، روح. ما حبش Direct. يعطيك بنته وقتلته. مهبول انت وكيفاه؟ ايوا ودوك انت واش كاين؟ يا c'est bon. فاش؟ كيفاش هذا فاش؟ حاب تهبلني؟ دخل انا عليك بالورد شاريه ب 200,000 في السيف منه، تقول لي واش؟ بنتك بنتك، c'est bon، تعطيها لي ولا؟ على نورا. ايه، وشنو وشنو؟ مبروك عليك. ها ها ها، بارك الله فيك صاحبي.